حنا دابا كندورو في تحت النوت، غنشوفو المناظر ما شاء الله، طبيعة وما شاء الله نقية، مدينة نقية. أشجار الزيتون تبارك الله، هذه طريق أوريكا تحت النوت. ديال الماء تبارك الله، شوفوا على الطبيعة ما شاء الله، على الخضورة والجبال ما شاء الله، على الطبيعة أنا كتحمقني الطبيعة ما شاء الله، سبحان الله على النعم ديال الله عز وجل. شوفوا الماء ما شاء الله، شوفوا تبارك الله على المناظر ما شاء الله، الشجر الخضورة، هادو شجر اللوز، كنشوفوا هاد الشجر ما عرفناش ديالاش، سبحان الله هذا شجر اللوز ما شاء الله. اجيو هنايا بانت لينا اللوزة، بان لينا هادي الشجرة اللوز، راه هو كنتمنى يكون بان ليكم، شفتوا اللوز باقي خضر ما شاء الله، خيرات ديال الله عز وجل. هذا كلشي هذا فيها شجر اللوز هنايا، كلشي هاد الارض هادي هادوك الاشجار اللي كيبانو فهم شجر اللوز. الله الطبيعة ما شاء الله، كاين
ديالو وسط الطبيعه. هنايا اللوز لقيتو طايح تحت الشجره الخضر، هو هو اللوز. شو كيفاش كيكون خضر طاح من الشجره، ها هي الشجره ديال اللوز. هنا كلشي فيه اشجار اللوز. شوفوا هنا ما شاء الله ورد، الطبيعه تبارك الله. شفتوا تبارك الله على الجبال والطبيعه والخضر، ما شاء الله الطبيعه. تبارك الله هاد العام الوقت ما شاء الله زوينه. بغيت نوريكم الاخوات، لقينا هنايا هنا السدره، يعني اوراق السدر الشجره ديالهم كتشوفوا الشوك، وكاين معاهم هاد الوريضات، وكاينه هذه اللي فيها الوريضات في الموف، هذه الخزامه البلديه. ها هي شفتوها كيفاش دايره، هذه الخزامه البلديه شفتوها كيفاش دايره، ها هي هذه الخزامه البلديه، هذه اللي فيها هاد الوريضات الموف ما شاء الله، عند فيها واحد الريحه زوينه مختلفه على هذيك الخزامه الاخرى اللي معروفه. ها هي شتوها، هادي كلها دابا خزامة البلدية، هادي شتوها كيفاش دايرة، ما شاء الله سخونة زوينة في البرد، وزوينة فيها واحد الريحة ما شاء الله زوينة، قلت نشاركها معاكم. هادي هي خزامة البلدية، شوفوا تبارك الله على وريضات الورد جميع الألوان، كاين كاينة معاها الخزامة. هادي شجرة ديال اللوز، شفتوا اللوز تبارك الله باقي خضر. هذه الشجره ديال اللوز، هنايا الوريضات، هذيك الارض حارتها مولاها فيها دير الزرع ما شاء الله، والشجر ديال اللوز كما شفتوا، وهنايا الورود ورود، هذاك داير الزرع شفتوه، داير الزرع ما شاء الله. شوفوا هنا الخزامه، هذا الموف، هذه الخزامه البلديه ما شاء الله. شنو دايره هنا، ها هو الزرع، ها هو الزرع،
حنا راه كنا الفوق وغدا وكننزل، فشويه الطريق صعيبه. هاني هبط شتو الزرع، يلا كينبت ما شاء الله، الخير ديال الله ما شاء الله، الطبيعة ما شاء الله والأشجار والماء تبارك الله ما شاء الله، هنا زوين تبارك الله. هنا لقينا واحد النوع ديال لي شامبينيون، هانتوما شفتوه، واحد النوع ديال لي شامبينيون لقيناه هنا، وبغيت نصورو ليكم الوريضة. لقينا هنا واحد النبتة بحال الكروية، كيفاش شميناها ماشي كروية، هذا النوع ديال الفطر. هنا واحد الجبل ما عطاش غيبان لكم فيه الثلج بعيد، شفتوا الثلج كاين البرد، لان هذوك الجبال اللي بعاد فيهم الثلج. الباقه ديال الورد فيها، جمعنا فيها كاع الوريضات اللي كاينين هنايا، شوفوا ما شاء الله الالوان، ها الابيض، ها الصفر، ها الاحمر، ها الموف، هذا الموف هو ديال الخزامه، كاين هذا الصفر ما شاء الله، طبيعه زوينه.